بيكم أصدقائي ومتابعيني. بكلمكم النهاردة عن مشكلة الشخير. الشخير من الحاجات اللي بتقلق قوي الناس، واللي هي مش مجرد صوت. يعني في ناس بتعتقد انه صوت وخلاص، لكن هي مشكلة الحقيقة اجتماعية. يعني احد مشاركي الفراش ممكن يهجر الفراش ويروح في مكان تاني، بتكلم على الزوجين طبعا. لو احد الطرفين بيشخر وفي استمراريه للشخير طول الليل، الطرف الثاني ما بيعرفش ينام من الازعاج بتاع الصوت، فبيضطر يروح يتنقل لمكان اخر. المشكله بقى مش بس في الصوت، يعني دي محلوله بان مرافق الفراش هيروح مكان ثاني، انما الشخير في حد ذاته بيأثر سلبا على المشخر نفسه. اللي بيشخر ده هو نفسه بتتأثر كل أجهزة جسمه. ليه؟ لأنه تبادل الغازات بيبقى فيه خلل. أحيانا المريض مع طول النوم وطول فترة الشخير ينهار النسيج الممر الهوائي فيقفل خالص، ويقوم كل شوية ينام ويقوم، ويبقى النوم بتاعه متقطع، والكواليتي بتاعت السليب بتاعته أو النوم ما بتبقاش بذات الجودة. فبالتالي بيحصل له المشاكل اللي بتحصل دي، بيتراكم غاز ثاني اكسيد الكربون في الدم ويقل الاكسجين، وده ليه تبعياته على كل اجهزه الجسم، وبتوصل للخطوره الجامده قوي، وتوصل للموت المفاجئ اثناء النوم. فبالتالي لازم نبادر بعلاج اسباب الشخير، وهي اسباب كتير قوي، منها السمنه. ابسط اسباب الشخير هي السمنه، اللي لو عالج المريض سمنته او خس بمقدار ذو قيمه وصل لوزن المثالي، هيروح الشخير تماما في المشخر الاوبيز او اللي هو عنده زياده في الوزن. الحاجه الثانيه يتم التعامل مع السبب ده قد يكون في الانف، من تضخم غضاريف انف، من انعواج حاجز انفي، من وجود لحميات الكبار او الاطفال. ممكن تضخم اللوستين برضه، لانه النسيج رخو بيقع في ممر هواء وممر طعام، قد يؤثر على المريض بحدوث الشخير. لو تم التعامل مع الاسباب دي، برضو المريض المعاناه اللي كان بيعانيها من شخير او توقف في النفس بتزول تماما. شكرا.